أسماؤنا الصحراء واسمك أخضر. أرني جراحك كل جرح بيدر. يا حنطة الفقراء يا نبع الرضا، يا صوتنا والصمت ذئب أحمر. يا ذبح هاجر، يا انتحابة مريم، يا دمع فاطمة الذي يتحدر. إيهن أبا الشهداء وابن شهيدهم، وأخ الشهيد كأن يومك أعصر. جسد من الذكر الحكيم أديمه، درع على الدين القويم ومغفر. عار وتكسوه الدماء مهابة، لا غمد يحوي السيف ساعة يشهر. ومحمد يرخي عليه رداءه ويقول يا ولداه فست وأخسر. يا أظمأ الأنهار قبلك لم تكن تروي ظما الدنيا وتظمأ أنهر. لولا قضاء الله أن تظمأ له لسعى إليك من الجنان الكوثر. يا عاري الأنوار مسلوب الردى، بالنور لا بالثوب طهرك يستر. يا دامي الأوصال لا قبر له، أفديك إن الشمس ليست تكبر. طلاب موتك يا ابن بنت محمد، خرجوا من الصحراء ثم تصحروا. كلي بمن ذا يعدلونك، والذي فطر الخلائق شسع نعلك أطهر. يأتي زمان كل شيء زائف، حتى اللحى العمياء وهي تبصر. يأتي زمان وابن آدم خبزه دين يدين به وفيه يكفر. هذا ولائي ابن بنت محمد، أنت الشهادة والشهيد الأكبر. يد أختك الحوراء مست جبهتي، فدماي تكبير وصوت المنبر. كفي على جمر المودة قابض، ودمي بحبكم الطهور مطهر. بايعت عن نجباء مصر جميعهم، وأنا ابن وادي النيل واسم الأزهر.